مساء أو صباح الخير، سنة أولى حسب الوقت اللي انت بتسمعني فيه. وأتمنى ما تكونوش مأخرين الفيديو. النهاردة هنشرح لكم شابتر جديد من مادة الباثولوجي. معاكم إيمان عبد الغفار، نائب مقرر أسرة نجاح بدون جشع علاج طبيعي. عنوان الشابتر بتاعنا ريبير. ريبير يعني تصليح، وانت في مادة باثولوجي يبقى أكيد هنصلح حاجة في جسم الإنسان. مبدئيا هنبدأ الفيديو بالصلاة على النبي. وعايزة اقول لكم رمضان كريم عليكم، وكل سنة وانتم طيبين، وكل سنة وانتم منورين الكلية وفرحتها وزهوتها. وعايزة اقول لكم ان رمضان شهر عبادة، ومذاكرتك فيه عبادة، وان شاء الله ان شاء الله تحققوا فيه اللي انتوا عايزينه، واللي جاي يكون احسن بإذن الله. النهاردة في المحاضرة هنتكلم عن ايه؟ هنتكلم عن الديفينيشن اوف ريبير. ايه هو الريبير ده؟ طب التايبز اوف ريبير، انواع الريبير. اكيد لما تاخد حاجه هتاخد ايه التايبز بتاعتها او التقسيمه بتاعتها. والريبير دوت، احنا قلنا حاجه في جسم الانسان، يعني جسم الانسان كلها عباره عن اورجانز وميالي وميالي وميالي، فكده هيبقى فيه هيلينج. فالهيلينج ليه انواع، يبقى انت هتاخد الديفينيشن وبعد كده التايبز وبعد كده انواع من انواع الريبير هنعرف ان في هيلينج اسمه جرانيوليشن، وفي هيلينج اسمه ريجنريشن. What is the meaning of repair؟ يعني ايه repair؟ بيقول لك the replacement of damaged tissue by new healthy one. يعني ايه؟ حضرتك دلوقتي حصل لك جرح في ايدك، جرح في رجلك، جرح في وشك، اللي هيحصل ان على طول جسمك هيبدأ ياخد الاجراءات ان هو يرجعك لما خلقت عليه. فده اسمه ان انا هعمل تبديل للدمج اللي حصل ده بهيلثي وان، اكنك لسه مولود. ففي بقى ايه؟ بطريقتين اتنين. انت هتعمل ريبير ده بقى بطريقتين اتنين، اللي هو الريبليسمنت اللي انت هتعمله للدامج تيشو بالهيلثي وان بطريقتين، يا اما هتعمله بريجنريشن يا فايبروزيس. ايه هو الريجنريشن يا دكتوره، وايه هو الفايبروزيس؟ الريجنريشن، الانجري تيشو اللي عندك، النسيج المجروح عندك، هتبدله بنفس السيم تيشو تايب. يعني انت حضرتك دلوقتي خدت نفسك ونزلت تلعب دوره رمضان، الكره اللي هي بتاعت الدوره بتاعت رمضان دي، وانت بتلعب مفيش صاحبك هوب هوب راح موقعك. هتلاقي نفسك بعد اسبوع اسبوعين الوقعه مكان الوقعه رجع طبيعي تاني، التعويره لمكان الوقعه رجع طبيعي. جسمك اول ما انت وقعت خلاص وصل معلومات للمخ، هوب هوب احنا عايزين نعمل ريبير. عملنا ريبير، عملناه بريجنريشن بنفس نوع الانسجه اللي حصل له دامج. يبقى انا بدلت الانجر تيشو اللي انا وقعت عليها وانا نازل العب في رمضان، محدش ياكل كنافه وينزل يلعب، وبعد كده ايه بنفس نوع التيشو. طب الفايبروزز، لا ده ريبليسمنت اوف دامج تيشو باي فايبروسيس تيشو. يعني ايه باي فايبروس تيشو؟ يعني ايه فايبروس تيشو؟ دي بقى مصيبه. حضرتك برضو نفس الكوره اللي انت كنت نازل تلعبها، بس المره دي انت كنت واكل كنافه ومحشي، فحضرتك تقيل، فحضرتك عمال بتجري، فراح صاحبك موقعك، او ايا ما يكون عايز تدخل جون رحت مقلوب. التعويره كانت جامده جدا، مش هترجع لشكلها الطبيعي. ده معنى كلمه فايبروسيس. الفايبروسيس ما عندناش حاجه ترجع للطبيعي عشان بعد كده تحرم تنزل تلعب كوره. مثال تاني، مثلا انت نازل تلعب بالعجله مثلا مع اصحابك، وهوبا يلا هنعمل سباق، وانت بتعمل سباق راح الجنزير بتاعك واقع، كانت بتحصل معانا كلنا يعني. فرحت انت مقلوب بالعجله لقدام، اللي هيحصل انك هتلاقي ركبتك متعوره. ده وش في ناس مننا تكون التعويره سهله، فان شاء الله بيحصل لها ريجنريشن بالسيم تيشو طيب، وركبتك هترجع كما يا مولاي كما خلقتني. طب ناس بقى بتبقى التعويره جامده جدا، بتفضل معلمه معاهم طول حياتهم. طيب التايبس اوف ريبيت، احنا كده اتكلمنا عن الديفينيشن، هنرجع تاني نقول الديفينيشن يا دكتوره. الديفينيشن انا بعمل ريبليسمنت للدامج تيشو باي نيو هيلثي وان. اوكي، عندك بطريقتين، يا اما ريجنريشن يا اما فايبروسيس. ريجنريشن قلنا ان احنا حضرتك بنفس سيم تيشو تايب. ركز معايا، انت بتمتحن ام سي كيو، اكيد الام سي كيو كلمه هتلقطها بكلمه. عايز تعمل ريجنريشن هتلاقي عندك في مكتوب عندك في الام سي كيو ذا سيم تيشو تايب، فايبروسيس باي فايبروس تيشو. في حاجه صعبه عندك 2 ام سي كيو عندك في سلايد واحده. طيب تعالي بقى يا دكتوره كلميني عن التايبز اوف ريبير.
ايه هي انواع الريبير؟ هقول لك والله التايب اوف تيشو دامج، او تايب اوف دامج سيلز. حضرتك مش كل السيلز في جسمك ليها نفس القابليه ان انت توقعني وتعورني وانا ارجع لك زي ما انا. لا لا، يعني ما فيش الكلام ده. حسب العمق بتاع التعويره، حسب نوع السيل بتاعتك، الريجنريشن ابيليتي بتاعتها. هل السيل دي عندها قابليه انها ترجع زي ما كانت، ولا ما عندهاش القابليه لكده؟ السيفيريتي اوف تيشو دامج، قلت لك دلوقتي في واحد وهو بيلعب بالعجله ربنا استر معاه، ما وقعش وقعه جامده على ركبته، فعلى طول هيحصل له ريجنريشن وهيرجع بنفس السيم تيشو تايب. واحد تاني الوقعه كانت جامده جدا والسيفيريتي بتاع الوقعه سيء جدا، فمستحيل يرجع طبيعي تاني. وكلنا عندنا على فكره البتاع دي في ركبتنا، اي حد كان بيلعب بعجله اكشف ركبته هتلاقي التعويره موجوده في ركبته. اوكي. طب بيقول لك ايه بقى؟ what are the types of cells؟ ايه بقى الطيب اللي انت بتقول ان هي حسب اللي هو عندها القابليات بتاعها، يعني هي يحصل لها ريجنريشن ابيليتي دي؟ ايه ده يعني؟ والله انت عندك 3: لابايل سيلز، وستيبل سيلز، وبيرمننت سيلز. تعالوا نتكلم عن سيل. عرفنا التايبز قبل ما نمشي. التايبز اوف ريبيرز اللي احنا قلنا ريجنريشن وفايبروزس، عرفنا بتعتمد على ايه؟ هل السيل بتاعتي عندها قابليه ولا لا؟ وعندنا 3 انواع من السيلز: الليبل والستيبل والبيرمننت. والحاجه الثانيه اللي هو سيفيريتي اوف تيشو دامج، هل التيشو دامج دي قويه ولا نص نص؟ حسب وقت العجله بقى، افتكرها في الامتحان بالعجله. لابايل سوري يا جماعه انا بتقطع. لابايل سيلز اللابايل سيلز دي يا جماعه ما بتصبرش، عامله زي اغلب الناس فينا في قراراتها، اول ما تلحق دامج هوب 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 تلاقيها بسرعه بتنقسم، انا عايزه ارجع زي ما انا حالا. يبقى السيل دي نوعها لابايل، لهلوبه، ما بتصبرش. انا خلاص زي مثلا ماما مثلا في البيت، ايه ده انت وقعت شاي على السجاده، تروح قايمه بسرعه هوب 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 شايله الشاي اللي على السجاده ومرجعه السجاده زي ما هي في ثانيه. ده برضو اللي بيحصل في اللابايل سيلز، بيحصل لها ديفايدنج في ثانيه في ثانيه في ثانيه. هتلاقي مثلا في وقت قصير كده خلاص انت رجعت للسيم تيشو كده، يا مولاي كما خلقتني. طب مين اللي بيحصل كده فيه؟ الابيديرمس والجي اي تي ابيثيليوم والبون مارو. الابيديرمس احنا عارفين انها طبقه من طبقات السكن، والجي اي تي ابيثيليوم، الجي اي تي اللي هو الجهاز الهضمي، الابيثيليوم اللي موجود عليه، والبون مارو اللي هو نخاع العظام. لو حد محتاج ليهم صوره يكلمني هبعتهم له. عندك بقى الستيبل سيلز. الستيبل سيلز هنفتكرها بالمغني اللي احنا كنا بنسمعه ويجز. هي بتلخبط ولا انا مهزوز؟ لا والله، او مش فاكره الاغنيه بالظبط. والله الاغنيه دي هي مش السيل دي هي مش مهزوزه زي عمنا ويكس، لا هي مش مهزوزه، هي ستيبل. والله العظيم لو عملت ايه انا مش هتحرك من مكاني غير براحتي وعلى مهلي. في ماما تانية في البيت انت وقع على السجاده براحتك يا حبيبي، لما بخلص كوبايه الشاي هبقى اقوم اعمل انضف السجاده. ده برضو الستيبل سيلز اللي هي اسمها كيوسنت سيلز، دي بتعمل سلو ريبليكيشن. انا على اقل من مهلي هعمل انقسام بالراحه. فايه اللي هيحصل؟ يعني ايه اللي هي زي اللي هو بالراحه، انا شغاله براحتي، زي الليفر والكونكتيف تيشو. الليفر يا جماعه لو حد مثلا عمل عنده مثلا كان عنده حد مثلا اتبرع بالفص من الكبد مثلا لحد من قرايبه، بيحصل تحاليل كتير قوي، موضوع كبير قوي. فطبعا لما الكبده قالت لك مع صايمين وكده كنا لسه بنفطر. الكبده عشان يرجع زي ما هو بياخد وقت طويل جدا عشان ينقسم، عشان هو من الستيبل سيلز. وهنفتكرها برضو الستيبل سيلز بالليفر ازاي. هقول لك، مش انت لما حد بيكون قدامك لا عنده لا يعني loving feelings وبتاع، تقول له مررتي، هنا نقول كبدي. ويجز مهزوز، احنا الستيبل سيلز عندنا مش مهزوزه، وكل ما حد يجي يكلمها ويقول كلام من ده تقول كبدي. خلينا فاكرينها كده بقى. البيرمننت سيلز نون ديفايدنج سيلز. البيرمننت سيلز بقى ثابته على وضع ثابت، محمد رمضان معانا. فهي البيرمننت سيلز دي مهما عملت انا مش هنقسم، خلاص انا حصل لي دامج انسى، انا هفضل كده. في نيورونز سكيلتلز اند كارديك ماسل سيلز، دي الناس اللي هي دراما كوينز، اللي انت لما تقعد تزعلهم يقول لك ايه خلاص احنا مكاننا، مش انت كسرتني والله العظيم لو عملت ايه لو اتنططت انا مش هرجع تاني. فالنيورونز اللي هو الجهاز العصبي طبعا كلنا عارفين الموضوع ده ما يحصلش فيه انقسامات. والكاردياك ماسلز حضرتك، الكاردياك ماسلز اللي هو قلبك، ايه لو حصل دامج في قلبك اللي هيرجع مش هيرجع، ملناش دعوه بالاستاذ بهاء سلطان.
طيب دلوقتي هناخد الهيلينج بالفايبروزز او الجرانيوليشن تيشو. احنا قلنا الفايبروزز دوت اللي هو مش بيرجع زي ما هو. طيب يا دكتوره، ايه هي مواصفاته؟ الجرانيوليشن تيشو ده بينك وسوفت وجرانيولار تيشو. يعني ايه؟ ما تتخدعش في حد بينك وتقول عليه ده طيب. الفايبروزز مش طيب، الفايبروزز ما بيرجعش ده سيم تيشو نهائي، بيسيب لك ندبه. فهو اي حد لابس بينك وجميل وسكر كده، نو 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 نو، لا لا لا، اوعى تفكر ان الشخص دوت كده. ايه، احنا انا مش عارفه اقول ايه، بحاول اسمها لك وخلاص. السوفت لو لقيته بيتعامل معاك برقه، اي حد داخل بينك والوانه سوفت في الاول ما تصدقهوش، لان هيبدا يظهر عليه جرانيول تيشو اللي هو الحبوب المحببه دي. تمام. يبقى الجرانيوليشن تيشو اللي هو بيحصل عندي التئام بالفايبرز اللي هو برضه اسمه فايبروزز دوت، بيبقى بينك سوفت جرانيولار تيشو. طيب ايه بقى بيتكون من ايه بقى؟ يعني الجرح قدامي مثلا، انا لما يحصل لي دامج اعرف منين ان دوت هيلتئم بالفايبروسيس يا دكتوره؟ هقول لك عندك هتلاقي عندي بلوفريدد فايبروبلاست، هتلاقي الفايبروبلاست بقى على قفا من يشيل عندك في الجرح. وانا هشوف الفايبروبلاست؟ لا والله مش هشوف الفايبروبلاست، بس هم قالوا لك وانت هتحفظها، يعني هتحفظها زي ما هي. وسيم وولد ديليكيت كابيلاريز، عندك بقى ايه؟ شعيرات دمويه صغننه خالص، ما انت الجرح مش كبير مثلا او كبير او اي حاجه، فهتلاقي عندك حتى الشعيرات الدمويه الموجوده ديليكيت، يعني حساسه يا جماعه. في اغنيه حلوه قوي لتايلور سويفت اسمها ديليكيت يا جماعه، بسمعوها. بسمعوها بعد رمضان عشان مش ذنوب جاريه، مش ذنوب جاريه، يعني اسمها سوره مريم احسن. آه هي بتكون ديليكيت، وبتكون محطوط ده كله بقى في لوز اكسترا سيلولار ماتريكس. يا جماعه نركز على كلمه لوز، هيجي لك في الامتحان يقول لك صباح الخير يا دكتور، انت نوع الاكسترا سيلولار ماتريكس بتاعتك ايه؟ قول له لوز. ممكن يجي لك مثلا كل ده موجود مثلا في اللي هو في السلايد، يقول لك كل ده موجود في الجرانيولار تيشو ما عدا ايه؟ فايبروبلاستز، سين وولد ديليكيت كابيلاريز، لوز اكسترا سيلولار ماتريكس، ويجيب لك مثلا فايبرو فايبروكلاستس مثلا او اي حاجه من دي. تقول له لا سوري، فايبروكلاستس انا ما خدتهاش. يبقى انت عندك 3 حاجات، يبقى هو فيه 3 صفات وبيتكون من 3 حاجات. ده الجرانيوليشن او اللي هو جرانيوليشن، هو الهيلينج باي جرانيوليشن تيشو اور فايبروسيس. تمام. الووند هيلينج في السكين. حضرتك دلوقتي ركبت العجله او نزلت تلعب الكوره وحصل لك ووند في السكين. الووند يعني جرح. الووند ده هيحصل له هيلينج ازاي؟ والله عندك طريقتين او 2 تايبس، البرايمري يونيون والسكندري يونيون. طيب يا دكتور كلمني عن واحده واحده. تعالى انا معاك واحده واحده، مش ورانا حاجه ان شاء الله. ما حاولت اطول في الفيديو عشان انا اصلا بتكلم سريع، فلو سرعتوني على 2 مش هتعرفوا، ف بالراحه. الهيلينج باي فيرست يونيون او فيرست انتنشن، ايه بقى ده؟ حضرتك دلوقتي جالك شخص، امراه مثلا او ست حامل وهتولد قيصري، مش هندخل ليه مش هتولد قيصري هتولد طبيعي ان شاء الله، طب بتاخدوها بعدين يعني، مش هناخدها مش عارفه. آه، حضرتك هتيجي انت تفتح لها ان شاء الله، بتتبنج الاول، مش تفتح لها على طول، هتتبنج وبعديها احنا مالناش دعوه اصلا بالكلام ده، لان الكلام ده اصلا بتاع الدكاتره الجراحين، احنا موجودين هنا كده لله وللوطن، بس احنا مضطرين نسمع. طالما قالوا لنا احفظوا واسمعوا يبقى احنا هنحفظ ونسمع، وكله لله بقى. يعني احنا كلنا بنعمل لله، كلنا بنعامل ربنا في المواد دي اصلا. الهيلينج بتاعك هيكون كلين وان انفكتد، وانت كمان الاستراكشرز بترجع جنب بعضها بالسيرجل يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. فاللي هيحصل اللي انت هتمسك اصلا المشرط كلين، واقف حواليك ناس كتير بتنضفه، فهيبقى كلين جدا، فهتعمل له ان انفكتد سيرجيكال انكيشن، سوري انسيشن، مش انكيشن، مش عارفه انكيشن دي انسيشن. فهتعمل عندك ان انفكتد سيرجيكال انسيشن. يعني ايه بقى؟ يعني شق. كلمة انسيشن معناها شق، عشان ما تضيعوش وقتكم في الترجمة وتمسكوا الموبايل، هو عمال ما نترجم نكون ردينا على بابا وماما والعيلة وردينا على الناس اللي بعتوا كل سنة وانت طيبة. لا، هي اسمها انسيشن يعني شق. انت عندك الشق اللي انت شقيته بالمشرط بتاعك الكلين بيكون ان انفكتد يعني مش مصاب، وبتعمل بقى ابروكسيميتد، بتقرب الستراكشرز لبعضها بالسيرجيكال
سيوتشرز اللي هو الابره مثلا والخيط مثلا بتوعك، دول حاجات طبيه شبه اللي في الصوره هنا. شايف الحاجات دي؟ شايف الخيط ده خيط طبي معقم ان انفكتد. انت هتقرب الستراكشرز بعد ما شقيت هتخيط. وعلى فكره كمان عايزه اقول لكم ان انتوا لو نزلتوا كورس اسعافات اوليه وتعلمتوا الخيطه ممكن تنزلوا نبطشيات، بس طبعا لو الوطن مش تاخدوا ولا جنيه. فانت لما تيجي اللي هو الفيرست او البرايمري يونيون، انت لازم تكون عارف ان الحوار كله بيدور حوالين كلمه uninfected. انت ما عندكش حاجه infected خالص، انت كلين وزي الفل. تمام، دي المغزى في السلايد ده يعني. سوري. تمام، ايه بقى الخطوات بتاعه الوند هيلينج؟ حضرتك دلوقتي كلمه وند لسه لك دلوقتي يعني ايه؟ شق. انت بتشق حاجه، تخيل نفسك ان جسمك ده صحراء وفيها شق، والصحراء ماشي فيها حاجات، وصحراء بالتالي فيها حاجات، الشق ده هيفضل يدخل فيه حاجات يدخل فيه حاجات يدخل فيه حاجات. ده نفس اللي بيحصل في الحفره اللي في جسمك. طبعا ما يعني احنا بنقول بس مثال عشان واحنا في الامتحان الحاجات دي بتفكرك، هتفتكر وانت في الامتحان ان ايمان قالت وانا بسمع لها ان انا جسمي فيه شق شبه الشق اللي بيحصل في الصحراء، هيبدا يتملي في خلال 24 ساعه. هيتملي ايه؟ هيحصل لك الفيلينج جاب اوف ذا ووند باي كلوت اند نيوتروفيلز اند ماكروفاج. يعني ايه بقى الكلام ده؟ هيلاقي الجاب بتاعتك الشق الموجود في جسمك ده ماشي مثلا نيوتروفيلز خش ماكروفيجز خش، وهيجي عندك حاجه اسمها كلوت اللي هي تجلطات هتبدا عندك تتجمع في الجاب دي. فلما تبدا تتجمع في الجاب هنيجي مثلا نتكلم ان الجاب اهي انا هبدا اجمع مثلا نيوتروفيلز اهي يا جماعه لونها ازرق دي، والكلوت اللي هو الدم اللي هي نقاط الدم اللي هي من اللي هي بيحصل لها بقى تجلط او حاجه شبه كده، بتفضل تجلط. ايوه التجلط هتبدا بقى تملى الجاب بتاعتي دي، تفضل تملى الجاب بتاعتي عشان تقفل لي الحفره. انا عايزه اقفل الحفره دي، انا مش عايزها تكون موجوده. فيحصل لي عندي ايبيديرمال ريجنريشن. خلي بالكم يا جماعه، ريجنريشن في الايبيديرمال ريجنريشن ده يعني انا دلوقتي عندك مش هيظهر عندي سكار في الايبيديرمال. نركز، احنا بنتكلم اصلا، عايزه الكل يكون مركز، بنتكلم في الجريوليشن اللي هو او الفايبروسيس. فهو بيقول لك هنا حتى وانت بتعمل بالفايبروسيس ده في الوند هيلينج هيحصل لك عندك الايبيديرمال ريجنريشن. عشان لو انت فاكر الايبيديرمال في بسم الله الرحمن الرحيم في اللابايل سيلز، كان اللي هي السيلز اللي هي لهلوبه، اللي هي ما بتستناش اول ما بيحصل عندي جرح هوب يلا عشان نشتغل. تمام، ان شاء الله تكونوا فاكرين الكلام ده يعني، لو انتوا مش فاكرين ارجعوا لاول الفيديو عشان لازم تكونوا فاكرين. هيحصل ايه بقى؟ الجرينيوليشن رجعنا له تاني اهو. تيشوز فيلز ذا جاب، هيبدا الجاب بتاعتي خلاص اتملت، وصلت لحد شايف الخط ده بتاعك ده اللي انا ماشيه عليه دلوقتي ده الخط بتاع الجرح. ده الخط اللي انا هوصل منه الابيديرمس. هنا خلي بالك الجرح كان في الديرمز وكان في الابيديرمس، يعني بص عندي هنا كان في الابيديرمس وفي الديرمز، يعني مش في الديرمس بس، يعني مش ابيديرمس بس. ما انت هتقولي يا دكتوره دلوقتي انت لسه قايله ان الابيديرمس ده من اللابايل سيلز، يعني انا كان زمان دلوقتي بعمل كان زماني بعمل ريجنريشن مش جرانيوليشن. نركز ما بين الاثنين عشان انا شخصيا لحد دلوقتي بتلخبط ما بينهم. في فرق ما بين ريجنريشن وفي فرق ما بين الجرانيوليشن. تمام. طيب الدكتوره كان زماني بقى بعمل ريجنريشن مش جرانيوليشن. لا هقول لك استنى، احنا لما جينا اتكلمنا عن اللابايل سيلز اتكلمنا على الابيديرمس مش الديرمس. طالما الجرح عندي وصل للديرمس يبقى ايه بقى، مش عارفه على السلام كده. فاحنا دلوقتي هي الجاب بتاعتي هتتملي بالجرانيوليشن، هيحصل ريجنريشن للابيديرمس عشان دي اصلا شغله اللابايل سيلز، بس انا واصل عندي للديرمس، فانا بقى سيبني اشتغل شغلي. الفايبرز تيشو فورميشن هيعمل ايه؟ باي ذا اند اوف 2 مانثs، عندك شهرين 2 الماتيور سكار هيبدا compresses the connective tissue covered by intact epidermis. يعني ايه الكلام ده بقى؟ الكلام ده يعني ان دلوقتي انت عندك، نجيب ده هنا يلا بسم الله. دلوقتي انت عندك هنا، عايزه بس اجيب لك الموضوع من الاول عشان تبقى فاهمه كويس. قلت لك هنا ان الجاب بتاعتك هتبدا يتحط فيها نيوتروفيلز وكلوت وفي خلال 24 ساعه، وعندك نيو كابيلاريز تحت اهي كمان بدات تتكون، الجاب بدات تتعمل
وحصل عندك جرانيوليشن اوف ريجنريشن سوري اوف الابيديرمال، عشان قلت لك عندك اللابايل سيلز. فانت شوف هنا في مكتوب كلمه مايتوزيس، من 3 ل 7 ايام فعلا عندك الابيديرمس قدامك اهي حصل لها ريجنريشن، يعني الابيديرمس انا زي الفل ما فيش حاجه. طب ايه الجرانيوليشن هنا بقى يا دكتوره؟ انا مش فاهمه. ما هو الجرانيوليشن هنا انا لسه لك دلوقتي ان احنا اشتغلنا كمان في الديرمس، فلما الديرمس اتجرحت الديرمس اتعملت فايبروسيس، الفيبروسيس دوت بيعمل لي كومبريسيس كونكتيف تيشو، الكونكتيف تيشو بيبدا ايه اللي هو يعمل لي ايه، مش زي مثلا هقول لك حاجه، هات مثلا كده اقلام ورصها جنب بعض هيدوا لك شكل حلو، طب حط الاقلام فوق بعض بشكل مثلا عشوائي هتلاقيهم عاملين لك مثلا ايه ندبه. ده نفس اللي بيحصل عندك مثلا، ما بدل الكونكتيف تيشو مترش بشكل كويس، لا بيلحم عندي فايبروسيس، فالفايبروسيس دي بتسيب لي حاجه اسمها ماتيور سكار. زي ما يعني بص على ركبه حضرتك اللي وقعت فيها على العجله هتلاقي موجود عندك اللهم صل على النبي، زي مثلا ايه عايزه اجيب لكم صوره، خشوا شوفوا مثلا على الجوجل اكتبوا ماتيور سكار هتلاقوا، وانا هوريكم واحده كمان دلوقتي في اخر المحاضره. مكتوب جمله مهمه قوي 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 هنا اللي هي covered by intact epidermis. انت خلي بالك انت عندك ماتيور سكار، يعني انت عندك سكار على التيشوز على السكين من فوق، بس عايزه اقول لك حاجه، الانتاكت ايبيديرمس الابيديرمس محصل له ريجنريشن، يعني ما عليهوش غلطه، الجرانيوليشن كله حصل في الديرمس، فساب لك ماتيور سكار، ساب لك كرمشه على جلدك من فوق. الكرمشه دي يا دكتور الكرمشه دي مش مني، لا الكرمشه دي موجوده بسبب الجرانيوليشن الموجود في الديرمس. يبقى احنا هنبدا 24 ساعه، الحفره بتاعتي اللي في جسمي اللي هي شبه الحفره اللي في الصحراء، ايه اللي هيحصل فيها؟ هتبدا تتملي، يتحط فيها بقى حاجات كتير بقى، يتحط فيها فايبروبلاستس، ايه يتحط فيها نيوروفيلز والماكروفاجز والكلوتس، واللي عندك نيو كابيلاريز بس مش مكتوبه هنا، والابيديرمال ريجنريشن هيبدا من 3 ل 7 ايام كل ده يحصل. والجرانيوليشن تيشو فيلز ذا جاب حصل، انا خلاص بدات اقفل الديرمس بالجرانيوليشن تيشو، عشان كده عندي ماتيور سكار مهم قوي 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 covered by intact epidermis. شايفين الفايبرس يونيون اهو المنظر ده، فده اللي هيسبب لي فوق بحدوث سكار، انما هنا انا زي الفل، انا معمول بريجنريشن، انا في الابيديرمس وعندي لابايل سيلز لهلوبه. الهيلينج باي سكند انتنشن، انا مش عايزه اطول عليكم في وقت الفيديو، فبحاول بجد ان انا انجز فيه. ايه بقى يا عم؟ في بقى extensive tissue loss، عندك لوس كتير بقى في التيشوز بتاعتك، دامج مش عادي، لا ده سيفيرلي دامج. ايه اللي حصل؟ انفراكشن. انفراكشن ده شبه بسم الله الرحمن الرحيم. كلمة انفراكشن دي كلمة قاسية جدا، وهي ان في جزء من عضو معين مات. والانفلاماتري ulceration يعني يكون عندك ulcers اللي هو قرح، الابسس فورميشن، الابسس فورميشن اللي هو الخراج، الوند ذات كرييت لارج ديفكتس اللي هو دلوقتي عندك وندز، بس الوند ده بقى يعني ايه، عمل لك مثلا بدل ما كان مثلا كرمشه صغير لا كرمشه كبيره قوي. وده بيقول لك ان هو بيختلف عن البرايمري هيلينج في ايه، يعني انت قلت لي سكندري ومحسسني ان بحاجه بقى كبيره، بتقول اكستنسيف بقى تيشوز ووز بقى وسيفيريتي وحوارات كده، ايه يعني الاختلاف؟ اقول لك الانفلاماتوري رياكشن از مور انتنس. انا دلوقتي عندك الانفلاماتوري رياكشن بتاعي كان بسيط، اللي هو جبت لك بس النيوروفيليا والحاجات دي اللي هو بسيط كده مش حاجه عنيفه، لا ده بقى حاجه عنيفه كده. وماتش لارجر اماونت اوف جرانيوليشن تيشو، جرانيوليشن تيشو ده اللي هو بيعمل لك سكارز كبيره في ايدك في شكل ايدك او اي حته انت تقع عليها، هنا بقى انا هعمله لك اكتر، فتخيل هيكون الشكل عامل ازاي، اكيد كلكم متخيلين. الوند كونتراكشن اند irregular سكار، ممكن يكون السكار اللي بيحصل في البرايمري سكار بس مش شكله مزعج، يعني في سكار بس تكون مثلا ريجولار حتى على الاقل، اللي هو تحس ان هو في شكل ايدك مش باين او في شكل رجلك مش باين، انما irregular سكار هنا بيبقى شكله بشع، بتحس ان هو في حته طالعه حته نازله حته يمين حته شمال نجمه قلب على شكل ايدك في السكار كده. يعني الوند كونتراكشن اللي هو بيحصل كونتراكشن في الانسجه، تحس ان هو في الانسجه بتاعتك، تحس ان هو واضح عليه لدرجه ان هو ممكن دلوقتي هناخد ان هو مثلا لو عندك مثلا حصلت مشكله مثلا عند الريست، في وند هايل عند منطقه الريست، هو هيحصل له كونتراكشن ويجي يلتئم يروح موقف لك وظيفه الريست خالص عشان هو التئم بمنظر غريب جدا، فانا هوريه لك دلوقتي. دلوقتي بقى هنيجي نتكلم عن الكومبليكيشنز اوف ووند هيلينجز، ايه اللي ممكن يحصل في الووند هيلينج يبقى كومبليكيشن بالنسبه لي، اللي هو خلاص حاجه مش طبيعيه. كوزماتكس،
طبعا البنات كلها عارفه الكوزماتكس اللي هو المستحضرات التجميل. فضل لما اجي اقول كوزماتيك ديفورماتي اللي هو حاجه تجميليه حصل عندي تشويه في الجمال اللي بسبب الكونتراكشن ديو تو اكستنسيف شورتنج اوف كولاجين. الكولاجين مثلا اللي في المنطقه دي انا خلاص عملت ووند هايل جدا، جيت اعمل دلوقتي هيلينج، راح الهيلينج عامل شورتنج في الكولاجين، فالكولاجين عمال يشد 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 يشد، فراح اعمل لك مثلا عايزه اوريلكم راح اعمل مثلا المنظر ده. يعني ربنا يعافيني يا رب، انا عارفه ان المناظر دي صعبه جدا، بس ربنا يعافينا يا رب ونقول ايه الحمد لله الذي عافانا عما ابتلى به غيرنا. عندك مثلا هنا زي ما انت شايف دي مثلا بالمنظر ده حصل له مثلا جرح هنا ووند. هيجي بقى دلوقتي الووند ده هيروح هو الكولاجين بتاعي عمل شورتنج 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 شورتنج، راح ساحب الايد بالمنظر ده. هيعمل لك طبعا دي مشكله فظيعه جدا لانها هتاثر كمان على الوظيفه دلوقتي زي ما هنقول اللي هو functional troubles due to contraction of scar. السكار بتاعي حصل فيه contraction. فدلوقتي الموضوع بيبدا بالكوزماتيك ديفورميتي. اول حاجه هتحصل هو اكستنسيف شورتنج اوف كولاجين، الكولاجين عمال يتلم. تخيل دلوقتي انك معاك مثلا ايه حاجه اول ما تفردها بيبقى شكلها حلو، اول ما بتكرمش بتتلم على بعضها كده بتدي منظر سيء جدا. زي برضو الشكل ده زي الولد ده، يعني ربنا يعافيه يا رب، حصل له مثلا الوش حاجه تجميليه، ما حدش فينا بيطيق ان لما طلعنا حبه شباب بنبقى خلاص هنولع. تخيل هو مثلا حصل له، يعني ربنا يعافيه يا رب ويعافينا ويشفيه، حصل له المنظر ده. دي كوزماتيك ديفورماتي حصل. شايف الكولاجين مشدود ازاي على بعضه، تحس ان هو مش مفروض كده، اللي هو يعني ايه، لقد خلقنا الله في احسن تقويم. يعني فهو مش في التقويم اللي ربنا خلقنا بيه، ولكن ده برضه من فجائع القدر وما لناش غير اللي احنا نرضى بيه، والله قدر هذا والله كفيلا به دايما. فالفانكشن ترابلز ديو تو كونستراكشن اوف سكار كمان بقى حصل لها الكونتراكشر. يعني السكار بص بدل مش اتكونت بس يا ريت عملت لي ديفورماتي بالمنظر زي المنظر ده، يا ريت عملت لي ديفورماتي كوزماتيك ديفورماتي كده بس، لا دي كمان فانكشن ترابلز، مش هعرف احرك الريست، هي خلاص عملت لك ايدك على طول، عملت لي ريست فليكشن طول الوقت. فدي طبعا برضو مصيبه بالنسبه لنا. الكولويد فورميشن هو marked swelling at site of wound due to excessive collagen formation projecting on the surface covered by thin stretched epidermis. ايه يا دكتوره الكلام اللي انت بتقوله ده يا دكتوره؟ لا فهميني واحده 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 واحده، مستعجل ليه؟ هفهمك بالراحه. الكولويد دوت شيء يعني ربنا يعافينا شكله سيء، هو ماركت سويننج حاجه ظاهره، ماركت ظاهره قوي. السايت اوف وند بتتكون عن سايت اوف الوند ديو تو اكسسيف كولاجين. الكولاجين انا قاعد ما ورايش حاجه، انا عامل لك فورميشن هنا وعامل لك كلويد هنا. يبقى الكولاجين ده خلي بالكم يا جماعه لو حصل فيه شورتنج هيعمل لي كوزماتيك ديفورماتي، طب لو حصل فيه اكسسيف هيعمل لي كولايد فورميشن. ام سي كيو ونركز. يبقى هو ماركت سوينج ات سايت اوف ووند ديو تو اكسسيف كولاجين. عندي اكسسيف كولاجين فورميشن بروجيكتنج اون ذا سيرفيس، هتلاقيه موجود على السيرفيس كفرد باي سيل ستريتشد ايبيديرمس. الابيديرمس سوري انا زي ما انا هعمل كفر، انا مكاني هيفضل محفوظ. تعالوا اوريكم الصوره ودايما نقول الحمد لله الذي عافانا عن تربيه غيرنا. شايفين المنظر ده الكولويد؟ انا اسفه على بشاعه الصوره، انا اسفه يعني من كل قلبي على بشاعه الصوره. شايفين المنظر؟ دلوقتي الكولاجين اتكون بحده فعمل لي المنظر ده ماركت سويلنج. ماركت سويلنج قدامك اهو، حاجه بارزه جدا قدامك تقدر تحددها، فعلا باين انها بشعه جدا. فهو ده الكوليت فورميشن. وعشان انا عايزه اقول حاجه مهمه، لو شفنا اي حد كده ملناش ان احنا نتنمر عليه. ربنا زي ما قلت لقد خلقنا الله يعني لقد خلقنا الله في احسن تقويم، فملناش ان احنا نتنمر على حد، ولما نشوف حد نقول الحمد لله الذي عافانا عما ابتلى به غيرنا. الكرونيك ألسر ده بقى يا دكتوره is the loss of بسيليوم اور هقول لكم. الكرونيك ألسر ده يا جماعه ان مثلا اتعورت التعويره كل شويه تتقشر كل شويه تتقشر كل شويه تتقشر، فانت هيحصل عندك اصلا لوس اوف السيرفيس ابيثيليوم اللي هو الكونتينيوتي اوف سيرفيس ابيثيليوم. يعني ايه؟ مفيش عندك ابيثيليوم بيغطي الجرح، مفيش عندك ابيثيليوم بيغطي الجرح نهائي، وبيبقى عندك ميوكس ممبرين. بيحصل عندي لوس قصدي في ميوكس ممبرين. فانت هتلاقي دايما ان القرحه دي مفتوحه تحسي كده انها ايه، يعني مش متغطيه، مفيش غطا، تحس ان هي مش بتبقى متغطيه فعلا. يا جماعه ننتقل لما هو بعده.
كرونيك ألسر دي يعني بيكون عندك ألسر الأول، والألسر بيبقى كرونيك ومش متغطي، عمال تحصل عندك لوس في السيرفيس ابيثيليوم، يبقى كوزماتيك ديفورماتي. ايوه ايوه يا دكتوره، شورتنج اوف كولاجين، برافو عليك. ام سي كيو. الفانكشنال ترابلز، ايوه يا دكتوره. كونتراكشن اوف سكار، برافو عليك. الكولايد فورميشن عندك اكسسيف كولاجين فورميشن، برافو عليك. الكرونيك ألسر عندك لوس اوف سيرفيس ابيثيليوم اور ميوكاس ميمبرين. الكومبليكيشنز اوف وولد هيلينج لسه هنكمل فيها. عندك الكرونيك ساينس، هاخدها كرونيك السس، اكيد مش هاخد كرونيك ساينس بقى. كرونيك ساينس دلوقتي تقريبا مفيش ليها، لا معايا صور ليها، معايا صور ليها، استنى اوريها لكم. لا ثانك يو، احنا لسه قاعدين مع بعض 3 دقايق يا شباب، ثانيه واحده هقولها لكم. انا كنت عايزه اوريكم صوره طيب تمام، هحاول اوضحها لكم. الكرونيك سايلنس دي هي عبارة عن blind indent tract between the depths of the wound and the skin surface due to persistent infection which destroy granulation tissue forming a tract lined by infected granulation tissue. انا قفلت الفيديو يا دكتور، انا قفلت الفيديو مش عايزه اعرف خلاص. فين ايه النهايه اللي زي الزفت دي؟ اقول لك لا استنى يا دكتور هفهمها لك. حضرتك دلوقتي يا دكتور هرسم لك المنظر عشان تعرف ان انا بضحي. شكرا، شكرا لأبطالك. نجيب القلم. عندك اهي ده يا جماعه، انا كنت مفكره ان ده كله بسجل وطلعت ده كله مش بسجل. مش عايزه اقول ان انا كل ده شرحت مثلا، خلصت المحاضره مع نفسي واكتشفت بعد كده ان التسجيل واقف. تمام، فهنقرا اخر حاجه. يعني ايه كرونيك ألسر؟ يعني انت حصل عندك ألسر، بس الألسر ده فضل موجود فترة بسبب اللي انت عندك عندك لوس في السيرفس ابيثيليوم. كل ما تيجي تكون ابيثيليوم وتغطي بقى السكار وتقول الحمد لله ربنا هينتعنا بالسلامه وهنقفل وهنكون حتى لو سكار الحمد لله انا راضيه، يروح عندك الميكوز ممبرين واللي يحصل عندك لوس في الابيثيليوم. يبقى دلوقتي عندك لو حصل شورتنج في الكولاجين هيحصل لي كوزماتيك ديفورميتي. حصل عندك دلوقتي اكسسيف كولاجين، عندك كولايد فورميشن، طبعا دلوقتي عندك كونتراكشن في السكار، فانكشنال ترابلز. كل جمله يا جماعه، كل كلمه بتتربط بكلمه هتدخل تحل الام سي كيو وهتقفل الماده وهتجيب امتياز. الكورونيك ألسر لوس اوف ابيثيليوم سيرفيس اور ميوكوز ممبرين. دلوقتي هنشرح الكرونيك ساينس. انا عملت هنا كميه شغل يا جماعه ومسحته مع نفسي وانا كنت ما شاء الله. الكرونيك ساينس دي تعالى نقراها. انا طبعا وريتكم كل ده، وريتكم الكوزماتيك ديفورماتي والفانكشنال ترابلز والكولويد ديفورميشن. انا مش عارفه الكتاب يمشي لوحده ليه. يعني ايه كرونيك ساينس؟ هو blind indent tract between the depths of the wound and the skin surface due to presence infection which destroy granulation tissue forming a tract lined by infected granulation tissue. ما شاء الله قفلنا كلنا المحاضره وقمنا. طبعا لا هفهمك، سهله جدا. بسم الله، قلم ورقه وارسمي ورقتين اورجانز 2 على بعض فاتحين على بعض بالمنظر ده. بعد اسم الفيديو يا جماعه، وقت الفيديو انا مش عارفه يا جماعه الفيديو بيقف معايا كل شويه ليه والفيديو يقف معايا تاني، فانا مش عارفه احنا كنا فين. فانا اقول لك نقول كرونيك ساينس. الكرونيك ساينس دي يا جماعه زي ما انا رسمتها وقلت اللي هي بلايند اندنت تراكت اهو بالمنظر ده، اللي انا معرفش احنا وصلنا لفين. البلايند اندنت تراكت دي بتكون موجوده من الدبس اوف ذا ووند. ادي الووند هنا اهوت، والووند واحنا طالعين لحد فوق السكين سيرفيس، وانا اسمي بلايند اندنت تراكت لان انا مقفوله من تحت. وده كله حصل بسبب عندي ان انا الجرانيوليشن تيشو بتاعي متدمر. الفيستولا دي عباره عن تراكت بين تو هول اورجنز مع اورجنز، احنا جيران وباب في الباب وشباك في الشباك، وكتر السلام بيقل المعرفه فحصل ما بيننا فيستولا. سكويموس سيل كارسينوما، ربنا يعافينا يا رب، دي عباره عن سرطان بيحصل في بعض السكارز، بس طبعا مش كل السكارز، وشيء قليل جدا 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 مش كتير يعني. تمام. اخر حاجه هوريها لكم هنا. طبعا احنا شفنا دول خلاص وعارفينهم. ده الألسر يا شباب، الألسر اهو. ودوت الجاسترو كوليك فيستولا. جاسترو يعني معدة، الكوليك يعني الأمعاء، مفتوحين الاتنين على بعض. ودي مثلا
الفيزيكو فاجينيشن فيستولا فولوينج. يعني الموضوع ده مش عليكم اصلا، الدكتوره مش تسالكم فيه. هو عباره عن الفاجينا بيفتح على الفاجينا، يعني المهبل بيفتح على بسم الله الرحمن الرحيم. فاجينا يعني مهبل، وكلمة فيسكو يعني يا دكاترة اللي هو مثانة بولية. فالمثانة البولية لما بتفتح على الفاجينا بيبدأ اللي يحصل إدرار للبول من الفاجينا، فده طبعا عبارة عن مرض. وده طبعا كوستروكوليك، وده بتقول الفيسكو فاجينال، الفيسكو فاجينال. كده احنا خلصنا المحاضرة، يا رب تكونوا فهمتوها كويس. وأي سؤال أي حاجة تحتاجوها خشوا اسألوا، وعندكم فيدباكس يا رب تسيبوا لنا الفيدباكس بتاعتي، يا رب تكونوا فهمتوا مني. حاولت ان اوصل المعلومة على قد ما اقدر. ورمضان كريم تاني، وكل سنة وانتم طيبين.